حبايبي عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير. في الغلاء بتاع الطيور اللي احنا شايفينه ده، يعني بصراحة العلف طلع، واحنا دلوقتي مش قادرين على علف الطيور. طيب هو احنا هنصرف على الطيور ولا على الاولاد اللي في المدارس ولا على الاكل ولا الشرب؟ بصراحة مأزق جامد جدا. انا جبت الطيور وفي النص كده ولا عارفة اذبحهم ولا عارفة ان انا اسيبهم. فانا لازم اعمل لهم بديل في البيت، علشان لازم ان انا ناكلهم. طبعا انا كنت بربي علشان ناكل، نوفر في المصاريف شويه. تمام. فمبدئيا كده في اول الفيديو يا ريت تعملوا لايك وشير الفيديو، لان هو فعلا فيديو مهم جدا، عشان انا هعمل خلطه النهارده للطيور للفراخ. في نفس الوقت هي مفيده جدا، وفي نفس الوقت كمان ان انا هستعد لهم للطيور الفراخ الكبيره ديت، ان هم يعني دخلوا في 3 شهور، بستعد لهم للبيض. تمام. فيلا بينا بقى عشان ما اطولش عليكم، اقول لكم على التركيبه اللي انا هعملها. تمام. اول مكون والاساسي هو ده ده رز شعير. تمام. انا طبعا بقول لكم في الاول الفيديو عن المكون، عشان انا عارفه ان انتوا هتخطفوا الفيديو اول كلمتين كده وتسيبوا الفيديو وتجروا على فيديو تاني. تمام. فهو ده رز شعير. تمام. انت لو مش متوفر عندك، ممكن تشتري كيلو من العلاف، من بتاع البقوليات يعني ممكن هتلاقي الرز الشعير ده في اي مكان، في اماكن كتير. تمام. عند بتاع البذور هتقوله هات كيلو رز شعير. تمام. ده بقى احلى مكون يخلي الفراخ تبيض بسرعه. تمام. فيلا بينا ده اول حاجه كده هنعملها. تمام. اهو تاني مكون العيش الناشف. تمام. تالت مكون ذرة الدشيشة. رابع مكون رز من البيت. الرز ده انا لما بيفيد عندي لقمه رز يا جماعه ومش محتاجاها، بقوم حطاها في الفريزر لغايه ما اكون. مثلا هو ده انا مطلعاه من الفريزر، يعني بدل ما هرميه واحطه في الفريزر، مثلا لما اكون شويه واجي اعمل لهم الخلطه اقوم عاملاها لهم. تمام. خامس مكون علف البادي. تمام. طبعا انا مش هحرمهم خالص من البادي، واحده واحده كده، علشان ان هما برضو يعني يشموا ريحه البادي في الاكل. برضو هو ليه قيمه غذائيه كامله، فانا مش هقطعه خالص مره واحده، يعني واحده واحده كده. في مره النهارده حطيت لهم علبه على الخلطه، مره تانية نص، مره تانية ربع، مره تانية احط شويه كده. المهم ان انا مش هقطعه البادي ده خالص، انا عارفه ان البادي غالي. فبدل ما انا اجيب شكرتين 3 واكلهم كده، فانا هجيب مثلا 2-3 كيلو، مع مثلا كل علفة اعمل لهم شوية. تمام. المكون السحري بقى، زيت السمك. تمام. احنا كنا اتكلمنا عليه في فيديو قبل كده، فانا برضو مش هحط كتير، برضو حبة صغننين كده. تمام. مكون سحري والله يا جماعة، سحري كده بقى. تمام. هاخد كل ده مع بعضه كده. ماشي اهو، هخلطه كله مع بعضه. طبعا انا مش هحط الكميه كلها. تمام. طبعا انا هحط لهم بالطلب. تمام. لان لو حطيت الكميه دي بقى هتكفيهم يوم كامل. تمام. وفاض مش مشكله، حتى لو فاض تاني يوم الجو برد الرز مش هيجرى له حاجه. الرز كميه صغيره وكان ناشف وكده. وفي كمان حاجه يا جماعه انا نسيتها خالص. ده يا جماعه؟ ده كسر رز، حاجه بنقول عليها تشيشه، بنقول عليها كسر رز. ده برضو تمام، حاجه كويسه جدا. متوفر عندك في البيت حطيه. مش متوفر برضو، هو ده الرز لما بنروح نعمله في المكنه بيجي لنا كميه كده. انا نسيت اقول لكم عليها، بس انا بصراحه كنت بطبخه للبط. دلوقتي. فانا برضو لو انت فطبعا انا بعتذر لان عندي شويه برد، فمعلش بعتذر لكم جدا. المكون ده انا بعمله بطبخه للبط واقلبه على العليقه برضه، واعمله نفس الخلطه دي. تمام. فلو انت عندك برضه المكون ده حطيه. تمام. حاجه كده يا جماعه والله العظيم، الخلطه دي ولا في الخيال. تمام. خلطه جميله جدا جدا لتنشيطهم للبيض ان شاء الله.
وخلطه كمان معاك هتوفر العلف. تمام. ويلا بقى نعلفهم كده. فانا كده حطيت لهم الاكل اهو، هياكلوا كده ان شاء الله. تمام. احنا كده لسه الصبح يا جماعه، انا حبيت اقوم اعمل معاكم الفيديو ده على الصبح كده. تمام. انا متعوده دايما ان اعمل لهم الخلطه اللي بعملها العصر، بس انا حبيت كده النهارده قلت اعمل لهم. كنسنا لهم المكان، وانتوا عارفين النهارده الجمعه طبعا، وانا مش بعرف انضف لوحدي، فعشان حد يعني ايه حد يساعدني في تنظيف المكان. فما شاء الله شوفوا الجمعه كلهم على يوم ازاي على الاكل، ما شاء الله ما شاء الله. ودايما عودي نفسك هتعملي خلطه جديده للطيور بتاعتك لازم ان انت تجوعيهم. ليه؟ علشان هما يبقوا جعانين مش هيحسوا بالطعم اللي انت مغيراه. تمام. يعني هم عشان هما جعانين دلوقتي مش حاسين بتغيير الطعم. تمام. بس يلا كده بقى انا هعمل لهم بقى الميه بتاعتهم. انا متعوده تمام برضو عشان البرد جه اهو. ميه بليمون، عاوزه تحطي ليمونتين 3 حطي. تمام. اللي حسب الليمون المتوفر عندك اهو. تمام. انا كده هحط لهم ليمونه لان انا معوداهم يوم ويوم، فمش فارق معايا كميه الليمون. انما انت لو مش بتعملي لهم الخلطه دي على طول يعني ايه اهو. تمام. الخلطه دي كان عاوزه تحطي فيها خل، بس انا مش هحط خل دلوقتي. انا ما بحطش خل ليه؟ عشان انا مش هذبحهم دلوقتي. انا لما بحب ان انا اذبحهم بقوم حاطه لهم شويه خل في الميه. تمام. انا هشيل بقى يا جماعه اللي انا حطيته ده واجهز لهم العلافات. انا بس عشان كنت افتح نفسهم على الاكل حابه ان انا اغير لهم العلافه بتاعتهم. فانا ايه ما شاء الله ما شاء الله خلاص كده انا اطمنت ان هم هياكلوا التركيبه بتاعتها اللي انا عاملاها. مهما كانت اي تركيبه انت جوعيهم ما شاء الله هيجوا على الاكل دايما وهيقوموا واكلين على طول. تمام. طبعا دايما عودي نفسك ان انت بتحطي لهم اكل خلي العلافه بتاعتهم دايما عاليه، ما تخليهاش على الارض. ايه السبب؟ علشان كل ما تكون العلافه بتاعتهم عاليه هيطولوا معاكي هيشبوا كده وصدرهم يشيل لحم. تمام. فدايما خليها ايه على طوبه على حاجه على اي حاجه عاليه. تمام. كده خلاص يبقى انا كده وصلت لنهايه الفيديو. يا ريت الخلطه بتاعتنا تعجبكم بجد بجد مجربيها لان هتوفر معاكي كتير كتير في الغلا اللي احنا فيه. انا كده حطيت لهم ميه بالليمون وخلاص. انا هسيبهم بقى كده. انا بقى هحط لهم العلفه دي الصبح والعلفه دي اخر النهار يا جماعه. تمام. طبعا هنشوفكم بقى في فيديو جديد. طبعا لو انا الفيديو ده عجبكم ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه يا جماعه. تمام. ويلا سلام.